كانش une règle اللي غيدخلوا معايا، خصك تجي من الوداد ولا خصك تجي من الرجاء ولا خصك تجي من الجيش، علاش، ولا تجي من البطوله، باش كاملين يكونوا فرحانين. كنجيب les meilleurs اللي بالنسبة لي، ديما كنقولها، بالنسبة لي، pour moi c'est les meilleurs اللي درت. peut-être درت غلط، ديما كتوقع هادي، c'est des choix. بالحق باش انا ملي كنجلس مع staff غنجلسوا واش غنفرحوا هاد الجمهور ولا غنفرحوا هاد الناس. لا، حنا بغينا نفرحوا المغاربه، والمغاربة شنو باغيين؟ ما كيشوفوش واش هذا ديال ال club ديالهم ولا، باغيين يربحوا، وحنا هادشي اللي بغينا نحطي لهم. بالحق انا باش نقول ديال البطوله، البطولة كنتبعوها. pour moi c'était compliqué aujourd'hui مع les joueurs اللي عندنا دابا اليوم في le haut niveau، اللي كيلعبوا Champions League، كيلعبوا l'Europa League، اللي كيلعبوا Conference League، اللي ils sont jeunes، اللي عندهم encore du talent. ما نجيبهمش باش ندير الغلط على شي واحدين، باش شي ناس يقولوا كاملين عندنا بطوله. لا، انا le message اللي كنوصل للدراري ديال البطولة هي.